السلام عليكم مشاهدينا الأعزاء، وأهلا وسهلا فيكم بحلقة جديدة من مطبخ الشيف أحمد. وصفتنا اليوم السمبوسك باللحمة. أكيد السمبوسك مشاهدينا بتنعمل بطرق مختلفة وبعجائن مختلفة. أنا حبيت أقدم لكم عجينة خاصة فيي مميزة وحشوة خاصة فيي، وأيضا هيدي الوصفة بتناسب لشهر رمضان المبارك القادم. إن شاء الله بالعاد عليكم بالبركة والرحمة. هلأ خلينا نشوف الوصفة طيبة كتير والمقرمشة. تابعوا معي. عندي هون عجانة بدي اعجن هيدي العجينة. بوضع فيها الطحين، ملح، سكر، بيكنج باودر. ما رح نحط خميرة، رح نحط بيكنج باودر. ورح نحط الزبدة اللي بتساعدني على القرمشة ايضا. وهلأ مشاهدينا بدي اعجن هيدي المكونات بداية. مثل ما شايفين خلطتهم مع بعض. هلأ بدنا نضيف الماء، ماء بحرارة الغرفة، وبدي كمل عجن. مثل ما شايفين عندي هيدي العجينة صارت جاهزة مشاهدينا، طرية وجيدة جدا. هلأ بدي ريحها شوي، رش شوية طحين، حط هيدي العجينة، شوية طحين فوقها، منغطيها، متركها تقريبا ربع ساعة ل20 دقيقة، بكون حضرنا الحشوة وبردت عنا. لخلطة اللحمة عندي مقلاية على النار، بدي أوضع بقلبها زيت نباتي، وبدي أضيف أيضا الزبدة لأعطيها شوية دسامة، بتطلع كتير طيبة. هلأ هون عندي بصل مفروم خشن، أنا أصلا فرمته خشن لحتى يبين عندي بالخلطة. ورق غار، توم، شوية توم ناعم، بدي أحركهم سوا. عندي هون لحمة مفرومة على الخشنة، فيها شوية دهن كمان لما تطلع ناشفة بدي أقليها. هلأ بدي أضيف البهارات والملح. ضيف الملح، سماق بدي أعطيها حموضة تعطيها نكهة طيبة، قرفة ناعمة، فلفل أسود، بهار حلو، رنفل ناعم. بحركن. اللي بحب يضيف صنوبر أو لوز أو كاجو في يضيف. أخيرا بدي أضيف بقدونس مفروم. عندي دبس الرمان بيعطيها طعمة طيب كتير. بحركن شوي وبرفعهم على النار ليبردوا، منباشر بحشي العجينة. نكهتها عن جد رائعة مشاهدين، لازم تكون هيك رطبة، وطعمة دبس الرمان كتير طيب فيها، بنصحكم تحطوه فيها. هلأ خلينا نتابع الوصفة. بنصفيها، نحطها بمصفاية لتصفي عندي وتبرد. قبل ما نحشيها لازم تبرد قبل ما تنحشى. إذا مشاهدينا هيدي العجينة ارتاحت عندي، ما خمرتها، ريحتها لأنه فيها بيكنج باودر ما فيها خميرة. هلأ بدي باشر برقة شوية طحين. عجينة جيدة جدا. أنا عم بشتغل مشاهدينا بدي انتبه آخر شي إنه حط الطحين تحت هيدي العجينة لحتى لمن أنا قسمتها لقسمان. هيدي العجينة رجعت قسمتها لقسمان ورقيتها مثل ما عم تشوفوا. عندي هيدي سمكتها. هلأ بدي باشر بتقطيعها. أكيد لازم ريحها شوي هيك قبل ما أقطعها مشان ما تزم عندي. هلأ عندي مقطع هون بدي أقطعها بهيدا الشكل. بنشيل الزوايد نشتغل فيهم بعدين. شوفي عندي مشاهدينا الزيت والزبدة وين نزلت، ما نخاف من الدسم، وبقيت اللحمة رطبة مثل ما عم تشوفوا، وضلت الطعمة فيها. هلأ رح بلش بالحشي. هلأ بدي أبدأ بوضع اللحمة. ما بحاجة كتر كتير لحمة مشان تنلف عندي. بدهن شوية أطراف العجينة بالماء تساعدني على الالتصاق ببعضها. شوية مي مش كتير.
هلا عندي صينية دهنتها بالزيت، بدي باشر بصف هيدي السمبوسك. إذا عليهم طحين كمان نفضهم بفرشاية أو بشي. ندهنهم كمان بالزيت النباتي. وبعدها بندخلهم على فرن محمى مسبقا درجة حرارة 180 مئوية ليحمروا عندي ويصير لونهم جميل، وبيكونوا عندي جاهزين. عصرة حامض بتدوق هيدا السمبوسك الشهي. عن جد نكهة الحشو رائعة، العجينة مقرمشة، عن جد العجينة خفيفة ومقرمشة. مشاهدينا إذا بتعملوها هيدي السمبوسك بهيدي الطريقة وبهيدي التتبيلة رح تطلع كتير لذيذة. ينعاد عليكم كل شهر رمضان وانتم بخير، وإلى اللقاء إلى حلقات مقبلة رمضانية، ومنشوفكم بحلقة جديدة.